السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين مع الصحة؟ لاباس عليكم؟ جيسبر كو فوز الي تري بيان. هذا الفيديو سريع جدا غير كجواب لواحد الاصدقاء كاينين في الفيسبوك طلبوني على لو بلوس كو بارفي، الزمن ديال لو بلوس كو بارفي. لو بلوس كو بارفي هو الزمن ديال الماضي، حتى هو من الازمنه ديال الماضي اللي كنخدموه مع الباسي كومبوزي، مع لو باسي سامبل ومع لامبارفي. كيفاش كنصوبوا هذا لو بلوس كو بارفي؟ اولا اذا كيكون عندي بطبيعه الحال جي ان اس، يعني لو سوجي ما كنتكلموش على لو سوجي، دائما كيكون هنا تيكون عندي دابا اتر او افوار او افوار، ولكن فاش مصرف كيكون مصرف على لامبارفي، مصرف على لامبارفي، على لامبارفي زائد لو بارتيسيب باسي، لو بارتيسيب باسي دو فيرب. غنعطيو هنا مثال. الوغ باغ اكزومبل لو فيرب مثلا لقيت، وجد، الوغ هي تروفي. الوغ تروفي غندير لو بارتيسيب باسي ديال تروفي. trouver c'est un verbe ديال premier groupe. alors هنا في البارتيسيب باسي ديالو كنحيدو ار، كنديرو اكسون. trouver كيتصرف واش باتر ولا بافوار؟ كيتصرف بافوار. قلت لكم هذيك المره في لا فيديو ديال الباسي كومبوزي الاغلبيه ديال لي فيرب بافوار. alors trouver افوار خصني نديرو في لامبارفي، ولكن خصني نعرف لو سوجي. مثلا انا لقيت، alors j'avais trouvé خصني نكون حافظ اتر و افوار في لامبارفي. اتر في لامبارفي هي j'étais، tu étais, il était, nous étions, vous étiez, ils étaient. أنا كنسرع حيت هذا فيديو سريع وما كاينش الوقت، رانا في العمل. alors ils étaient خصنا نحفظوا j'étais, tu étais, il était, nous étions, vous étions, pardon. nous étions, vous étiez, ils étaient. alors هذا le être, l'auxiliaire être فاش في l'imparfait. avoir دابا في l'imparfait نكتبو هنا، هو غادي يبان لكم. alors j'avais AIS, tu avais, il avait AIT, il avait, nous avions, vous aviez ou ils avaient. alors هذا هو avoir فاش في l'imparfait. كنركب هاد لو بلوس كو بارفي بهاد الطريقه، كندير لوكسيليير في لامبارفي زائد لو بارتيسيب باسي. j'avais trouvé, j'avais mangé, nous avions changé nos vêtements. دابا فوقاش كنخدموا هذا لو بلوس كو بارفي؟ علاش خدام؟ علاش لو بلوس كو بارفي؟ كنت قلت لكم بان في الباسي كومبوزي فيه بزاف الازمنه وكل زمان عنده خدمته، اذا خصني نلعب بيناتهم، خصني نتمكن منهم مزيان. الوغ لو بلوس كو بارفي شنو هو؟ هو واحد الحدث بدا في الماضي وسال في الماضي قبل الاحداث الاخرى. مثلا je suis revenu à la maison، انا رجعت للدار. je suis revenu à la maison. mon père ولا mon frère avait terminé de manger. يعني واحد خويا كان تياكل وفاش وصلت لقيتو سالم الماكله، يعني لو فيت انه كلا. راه انا جوج ديال لي زاكسيون في الماضي، يعني انا رجعت، انا في الماضي je suis revenu à la maison. mon père avait mangé راه حتى هي في الماضي، ولكن ما درتهاش mon frère a mangé، لا قلت mon frère avait mangé، avait pris son petit déjeuner ولا son déjeuner. avait pris يعني انه سبقني في الماضي، انا في الماضي، ولكن هذاك الحدث بحال تقول الماضي ديال الماضي، سال في الماضي. مفهوم؟ هذا هو لا فالور ديالو. انا نشرح لكم بمثال. الوغ المثال هنا بسرعه اللي عندنا، quand je suis rentré à la maison مثلا je suis rentré هي عاده ولا revenir عاده. je suis لاحظوا être كنديروه مع الافعال ديال الديبلاسمون، راه كنت قلتها ولكن مازال غادي نشرحها لكم مزيان. الوغ هذا رونتري ديبلاسمون تغيير مكان، وبارتي بارتير ذهب حتى هو تغيير مكان، اذا درنا معاهم être بجوجهم. اذا quand je suis لما quand je suis rentré à la maison mon frère était parti. واش السؤال، واش شفتي خوك فاش مشيتي للدار؟ راه فيديو سريع راه ما كاينش الوقت. واش فاش مشيتي للمنزل واش شفتي خوك؟ شفتيه طون فرير؟ شفتيه؟ لا ما شفتيهش، في هذه الحاله ما شفتيهش. il était parti مشى، ما تلاقيتوش، مشى. الوغ ولكن الا قلتي mon frère est parti معناها انك شفتيه مشى. الوغ فاش انا رجعت للدار خويا مشى، جو لي فو، انا شفتو بانه مشى، صافي. الوغ هذا بلوس كو بارفي، يعني انني واحد لاكسيون سبقات واحد لاكسيون في الباسي وسالات. المغازان le magasinier avait fermé le garage، le magasin avait fermé. انا lorsque je suis arrivé، انا فاش وصلت le magasinier راه سد الكراج. هنا راه مشكل، يعني الا قلتي الباسي كومبوزي يعني انك فاش وصلتي لو ماغازيني سد الكراج، ولكن الا قلتي il avait fermé le garage يعني انه فاش وصلت راه كان ديجا مسدود وهو راه سدو قبل انا ما نوصل.
مفهوم؟ اذا هذا بسرعه كان بلوس كو بارفي. ان شاء الله كنوعدكم نعطيكم الشرح عليه مزيان مستفيض ان شاء الله. هذا الفيديو ديديكاس يعني اهداء خاص لواحد المتابع في الفيسبوك طلب مني المساله ديال البلوس كو بارفي. كنتمنى ليه حظ سعيد، بون شونس في التي سي اف ديالك، في لو تيست ديالك ديال لا لونغ دو كومبيتونس لانغويستيك اون فرونسي. ان شاء الله يكون الخير، غير الواحد يكون عنده لو كوراج وشويه ديال الثقه في النفس، يثق في نفسه وشويه ديال الصبر، وان شاء الله غادي يجيب نقاط مزيانه ويجيب واحد المستوى رائع في الفرنسيه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.